بسم الله الرحمن الرحيم. بيان رابطة علماء فلسطين استنكار الاعتداء على المسلمين ومقدساتهم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد، فقد قال تعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. صدق الله العظيم. يقوم العدو الصهيوني وبوتيرة متسارعة نحو تهويد المسجد الأقصى المبارك ومنع المصلين فيه، إن كانوا من الضفة الغربية أو من قطاع غزة. ووصل الأمر إلى منع السلطات الصهيونية لبعض الشخصيات الاعتبارية من قدسنا الحبيب. وزاد العدو الطين بلة عندما منع بعض طلاب العلم الذين يدرسون داخل أسوار المسجد الأقصى المبارك من الوصول إلى ساحات المسجد، بالإضافة إلى الأنفاق التي باتت تهدد جدران المسجد الأقصى وساحاته والبيوت التي حوله، ومحاولة اقتسامه كما فعلت في المسجد الإبراهيمي من قبل. ونحن في رابطة علماء فلسطين قطاع غزة نرى أن الخطر بات يهدد كل من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله في بلادنا المقدسة، كما بات يهدد النصارى أيضا، إذ يمنعون من الوصول إلى كنيسة القيامة في القدس أو كنيسة المهدي في مدينة بيت لحم. وهذا هو الذي أغرى بعض البلاد الأخرى لأن تعتدي على بيوت الله وهدم مآذنها، كما فعلت أنغولا بهدم المساجد ومآذنها في العاصمة الأنغولية. إن هذا الاعتداء الآثم على بيوت الله في الأرض، مساجد وكنائس، هو الذي يقول فيه رب العزة والجلال: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لذا نحن في رابطة علماء فلسطين قطاع غزة نؤكد على ما يلي: أولا، لا بد من هبة في العالم الإسلامي كله وعلى رأسه العلماء للتنديد بمنع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وهدمها بحجة عدم الترخيص أو عدم وجود تراخيص لأداء الشعائر العبادية، وهذا ما لم نسمع به من قبل. ثانيا، لا بد من بيان علماء المسلمين في كل مكان والتحذير من شناعة الاعتداء على دين الله الإسلام بحظره أو بهدم مساجد الله في جميع البلاد. ثالثا، عندما قام رسامو الكاريكاتير بالاعتداء على رسول الله صلى الله عليه وسلم برسوماتهم الإجرامية، هب العالم الإسلامي من أقصاه إلى أقصاه، مما دعا بعض الدول إلى الاعتذار عما أقدم عليه بعض رعاياها ومنعت الرسوم وسنت القوانين التي تحرم وتجرم كل من اعتدى على أي رمز لأي دين، وهذا ما يستدعي هبة من المسلمين كالسابقة. رابعا، إن الذي جرأ الأعداء في أنغولا أو في غيرها على دين الله عندما رأوا تخاذل المسلمين في الدفاع عن كتاب ربهم الذي مزق ورسولهم الذي انتهكوا حرمته برسوماتهم المجرمة، والآن يمنع الإسلام دينا وأماكن العبادات الخاصة به في أنغولا. خامسا، إن ما قامت به حكومة أنغولا من منع وهدم 50 مسجدا من 80 مسجد يعتبر اعتداء سافرا على الإسلام ومنعا لانتشار هذا الدين الذي بدأ الناس يدخلون فيه أفواجا. سادسا، لقد أكدت منظمات حقوق الإنسان وهيئة الأمم المتحدة في تقارير لها أن التضييق على المسلمين ومساجدهم بدأ منذ 7 سنوات، ولذا نحمل حكومة أنغولا المسؤولية الكاملة بالاعتداء على الإسلام والمسلمين وإشعال نار الفتنة في أنغولا وفي غيرها. سابعا، كما نحمل الحكومات العربية والإسلامية
مسؤولية لا تقل عن مسؤولية أنغولا لانشغالهم بقمع شعوبهم عن أحوال المسلمين في العالم، وهذا ما شجع حكام بورما ميانمار بالاعتداء على المسلمين الروهينجا، واليوم تقوم أنغولا بالاعتداء على دين الله الإسلام ومعتنقيه وأماكن عبادته. ثامنا، إننا في رابطة علماء فلسطين قطاع غزة ندعو العالم العربي والإسلامي بمقاطعة أنغولا ومطالبة هيئة الأمم المتحدة ومنظمات حقوق الإنسان التابعة لها بمحاكمة حكام إسرائيل وبورما وأنغولا في اعتداءاتهم المتكررة على الإسلام والمسلمين والأماكن المقدسة. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. رابطة علماء فلسطين غزة، الخميس 25 من محرم 1435 الموافق 28 من شهر نوفمبر 2013 للميلاد.